ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني تبت إليك من الشرك شاك والشيوخ شيخ الأكبر والكبريت الأحمر مالك الزمان متصرفين سلطان الأولياء والصالحين صاحب سر والماني قدوتنا وشيخنا وسندنا أستاذنا مولانا مرشدنا حضرت سيد شيخ محي الدين عبد القادر جيلاني حساني والحسيني رضي الله تعالى عنه. اللهم تقبل توبتي وانعني في هذه طريقة عالية قادرية. اللهم طهر قلبي من الحسد والكبر والرياء. رضيت في الطريقة عالية قادرية. صلى الله عليك محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا نور الله وزواجه راه الأول أرني بجمالك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم.